كبير في شاطئ سيدي جلول. Par exemple العائلات راهم يهودوا هنا la plage. اول النظافة الحمد لله والامن الحمد لله. الشاطئ هذا راه محمي بالامن الدرك الوطني، ونتمنى من العائلات يستحافظوا على الشاطئ هذا سيدي جلول من حيث النظافة. انا جاي من ولاية سيدي بلعباس، دائما نجي سيدي جلول parce que فيه يخدموا غاية en famille هنا، ما تعمش عقلك، ما كان dérangement، ما كان حتى حاجة. سيدي جلول même خوتي هنايا كاع اللي راهم يخدموا هنا ال parking كل même الدرك الله يبارك، زعما ما تعمش عقلك. راني نجي هنا انا وداري jamais واحد dérange انا. علاش الجزائرية يجوا هنا لسيدي جلول؟ لانها الاول calme، ثانيا نظيف، ثالثا الاحترام. جلول يجوه toujours الناس، شغل معروف راك فاهمين، وشغل ثاني كون فاهمين شغل مقاي شباب راكم عارفين.